بعد الفوز على فالنسيا 2-1 رح اختار مين كان افضل ثلاث لاعبين واسوأ ثلاث لاعبين من ريال مدريد. اعطوني مساحتي وتابعني. في البدايه تعالوا نحكي على السريع على مستوى اللاعبين. نبدا بتيبو كورتوا اللي بصراحه ابدا ما قصر، تحديدا بالشوط الاول عمل 5 تصديات، حتى الهدف اللي دخل عليه ما بيتحمل مسؤوليته. مندي كان نفسي اعرف شو وظيفته شو ادواره بارضيه الملعب. ريال مدريد كان عم يلعب بنقص عددي بوجوده، لا بالدفاع ولا بالهجوم كان له تاثير. فاسكيز كان عم بيحاول بالهجوم ولكن بالدفاع جيد ببعض اللقطات وبكثير لقطات يكون كارثي. روديجر وتشواميني ومستوى كارثي بالشوط الاول، ضايعين مو عارفين يلعبوا، ولكن بالشوط الثاني كانوا عم يتحسنوا بشكل تدريجي، تحديدا تشواميني اللي فاز بكثير صراعات. فالفيردي وسيبيوس صراحه كان عندهم مشكله بالشوط الاول، ما كانوا عارفين يدافعوا مع بعض وكانوا يتركوا مساحات مخيفه، ولكن مستواهم كان عم يتحسن بشكل تدريجي. هذا غير انه التناغم بينهم جدا جميل. لما تكون الكره مع ريال مدريد هذول اللاعبين بيعرفوا كيف يخرجوا من الضغط، يبنوا الهجمه، يوزعوا لعب، وكان يشكلوا خطوره بكثير لقطات. مشكلتي مع رودريجو هي المزاجيه، ببعض المباريات بيختفي تماما، وهذا اللي صار امام فالنسيا. لا تاثير، صفر فاعليه وانتاجيه بالهجوم، ما له وجود. صعب وصف الشيء اللي بيقوم فيه بلينغهام بارضيه الملعب بالكلام فقط. ما شاء الله طوال اللقاء ما توقف، يسار يمين دفاع هجوم بكل مكان بالملعب، رغم انه ضيع ركله جزاء وصنع هدف مبابي والتغى بداعي التسلل، ولكن ما تاثر مستواه، بالعكس استمر بالمحاوله اكثر واكثر، وفعلا صنع هدف مودريتش وسجل الهدف الثاني. فينيسيوس الى متى؟ انت مفروض نجم الفريق الاول، مش اي لاعب واي جمهور يستفزك تروح تطلع برا اجواء المباراه وتصير عاجز عن مساعده الفريق، وفوق كل هذا راح تنطردت وكان ممكن جدا الفريق يخسر بسببك. بظل سوء فينيسيوس ورودريجو، مبابي كان اكثر لاعب عم بيحاول بالهجوم، وفعلا تسبب بركله جزاء بالشوط الثاني، وايضا سجل هدف ولكن التغى بداعي التسلل. بالنسبه للاعبي الدكه، كامافينجا نزل فعليا نشط الجهه اليسرى. ابراهيم دياز ما قصر بادواره الدفاعيه والهجوميه وكان مساهم كبير بالهدفين اللي سجلهم ريال مدريد. ولوكا مودريتش نزل نظم الفريق وساعدنا بادواره الدفاعيه وبالهجوم، هو اللي سجل هدف التعادل. بالنسبه للافضل بالمركز الثالث رح اختار لاعبين دياز وكورتوا، الثاني مودريتش والاول بيلينغهام. الاسوأ بالمركز الثالث رح اختار رودريجو، الثاني مندي والاول فينيسيوس.